Coba kan. برحمته ومشرته وهدايته الفاتحة بالقبول بالتمام بالمسلم والمأمون بجاه طه الرسول صلى الله عليه وسلم دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا في الدين والدنيا والآخرة ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع بسلطانه المرهوب من عذابه وسطوته النافذ أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المساهرة سببا لا شكار وأمرا مقترضا أوشج بالأرحام وألزم الأنام فقال عز من قائل وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك قديرا وأمر الله يجري إلى قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده أم الكتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا مقدم لما أخر ولا يتم اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Yang punya bahasa di bahasa Arab.
cik guru syahadat lemari itu istighfar lemari mengkari adat jadi pertama ada aniat ibadah kalau taala berdua atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seterusnya nyukun keturunan sesoleh solehah bisa rasaki perjuangan Tuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi niat itu pabjek pas akad. Ada nama ni. Dukun nikah lema mantan laki mantan bini ijal lena. Terus boleh kemarin masyarakat gitu. Pas nomor 4 saksi kapiri saksi. Pas nomor 5 ijab kabul. Coba ijab sing akad, coba kabul sinarema. Ya tenang kau dulu tu nih kabul. Jadi minta saksi kapi. Mohon kelihara, jadi keluar lagi. Mas Binang 190 teno. Berarti bismillahirrahmanirrahim khairul anam uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihim bihsan khairul anam angkahtuka wa zawwajtuka mahtubtakal masunah walimah binta martu'i bitawkili waliyaha alayya bil mahril madkur wa raditu bih qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madkuri wa raditu bihi. Siapa? Sekali. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس